ها؟ عمي كانت مبينة سايقتي. هسه شنو عندنا؟ ابو لا مشتغله السيارة. شو اسوي؟ مو اثنين رجلي، شو اسمه بس هذه حط رجلي هناك. لا هذيك عوف لا اشتغل بيها. دني هاي هنا مقرمه. لا بس وحده بس وحده. هاي شنو هسه؟ تشتغل هسه مشتغل. دوس brake، لا دوس brake، دوسي كلش ضغط عليه. ضغط ال brake حيل، ضغط عليه حيل. خوش يلا واحد. اي ضغط عليه حيل حيل. ايه هسه على كيف اخرج على ال brake، على كيف واخرج من ال brake على كيف. لا كضي steering، كضي steering. اي تابع على الشارع. روح. شنو هاي؟ روحي روحي. شيل رجلك بس، شيل رجلك لا تسوي شيء. يلا سوي، شيلتي. شيليها كلش. شيلتي. كل شيء لا تدوسين بعد. عمي ما تعرف انا عباد الشاق. عليك يا علي. بابا عليك. شنو باشا انت شنو بعد ايوه عمي امه. هذا الزلمة يمه راح، هذا الزلمة والعباس ابو فاضل عمي راح اعطيه وين ما هو خطيه. اخي باوع يخوزر زين ما مسك. اخ شنو هاي؟ كذي جاب صفنا هذا كلش ما يشوفنا. نتشلاب غير من عندي. مو عليك يا والتيك تيك. شوي روح لمنا، شوي روح لمنا، شوي عافية، شوي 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 عليك يا داخل باب. ها يا داخل باب. روح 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 شيل الجسم. شال البنزين، شال شال. اي.